كملت الكيك. راكم تشوفوا في الشكل النهائي كيفاش جا تحفة، وكي تشوفوه قدامكم خير من كيما راكم تشوفوا فيه هكا في la vidéo. Des fois الكاميرا ما تعطيش الحاجة حقها. جا بزاف بزاف شباب، ما كاش اللي جا عندي وشافو ما بقاش حاير، عن بالهم كتاب تاع الصح. ودوك تشوفوا كي نقسمو لداخل جا روعه، malgré كانت شوية سخانه بصح هكاك وجا شاد روحو، دوك الطبقات جاو باينين والبنه ولا اروع. Même انا نحب هكا ال cake design، ما نحبوش عالي بزاف، كي يكون هكا شوية حابط كي تجو تقسموه ساهل، بصح كي يكون طالع شوية يعذب. نشوفوا هنا كي قسمت لكم morceau كيفاش راهو، ما شاء الله بزاف بزاف بنين هاد الكيك. ان شاء الله كامل تجربوا هاد الوصفة كيما تقدروا ديروها cadeau لكاش واحد نجح من عائلتكم، وراكم حتفرحوه وديروا في بالكم بلي يعجبو ما كاش كيفاش ما يعجبوش هاد الكيك. وان شاء الله نتوما تاني كي يعجبكم. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى. مع السلامة.